4 ديال التمرات في الدار. اجي معايا نوجدوا كوكيز صحي اقتصادي لكل وليداتك بدون سكر مضاف. واول حاجة كنبداو بها هي 4 ديال التميرات، كنغسلوهم، كنحيدو منهم العظم وكنقطعوهم في un bol. تقدروا تزيدوا العدد ديال التمر على حسب الذوق. هنايا كنزيد 2 ديال البيضات معاهم نص معلقه ديال الزبده، كنحطها تذوب على نار مهيله. en parallèle كندير السكر ال vanillé. normalement ديروا l'extrait ديال ال vanille حسن لكم من السكر، ولكن انا ما كانش متوفر عندي. زدت chocolat noir وزدت كبيت عليهم الزبدة اللي كنت ذوبتها، وفوق من هادشي هذا كامل زدت الشوفان وبقيت كنخلط. زدت معاهم واحد شوية الزرارة باش نبقاو ديما في الاطار الصحي، وستفتهم في اللاطه ديال الفران. البنات، الا ما كانت منع عليكم الطبيبة حتى شي حاجة من هاد les ingrédients، تقدروا تاكلوها واخا يكون فيكم التكيس وضميركم مرتاح. صافي، هنايا استفت كلشي، دخلته من الفران. البنات، ما تغفلوش عليهم بزاف، راه دغيا كيطيبوا، même pas واحد 7 دقائق. وبالصحه والراحه، والا جربتهم قولوها لي في les commentaires. زوينه، اللي ما بغاوش يجربوا.